هاي. العالم حبس أنفاسه بينما وصل التوتر بين إسرائيل وإيران إلى ذروته في 13 من يونيو عام 2025. ضربات عسكرية إسرائيلية ضد أهداف في إيران حطم تسلاما هشا، وأطلقت العنان لرد سريع وغاضب. في الأيام التي تلت ذلك أطلقت إيران موجة تلو الأخرى من الهجمات الصاروخية وبالطائرات المسيرة باتجاه إسرائيل، مما صعد الصراع إلى مواجهة مباشرة وخطيرة. ولكن كما تعلمون، تبادل إطلاق النار هذا قد تصر على العالم ما المادي من الصحاري والمدن حرب ثانية بنفس القدر من الشدة كانت تشن فيه. نفس الوقت عبر الإنترنت لم تخاضب الأسلحة التقليدية بل البكسلات والخوارزميات والأكاذيب المصممة بعناية. أصبح هذا الميدان الرقمي مزدحماً عدبال الفورد ضباب كثيف من المعلومات المضللة، مما جعل من المستحيل تقريباً على الشخص العادي التمييز بين الحقيقة والخيال. لبعد وقت قصير من الإبلاغ عن الانفجارات الأولى، غمرت منصات التواصل الاجتماعي مثل إكس وتيك توك وإنستغرام بسيل من المحتوى المثير. انتشرت مقاطع الفيديو والصورة التي يزعم أنها تظهر التأثير المدمر للهجمات كالنار في الهشيمو. تم مشاركتها ملايين المرات في غضون ساعات تعرض المستخدمون لمشاهد من الفوضى العارمة. انفجارات ضخمة تضيء سماء الليل، مبان تنهار إلى غبار ومعدات عسكر متطورة تدمر. الحجم الهائل وسرعة هذه المعلومات خلقت بيئة من القلق والارتباك المتزايدين من الأشخاص الذين كانوا يسعون بشدة لفهم الأحداث المتسارعة. تلقوا بدلاً منذ كسيلاً من المحتوى المثير الذي استغل مخاوفهم وتحيزاتهم، مما أثر على حكمهم وشكل تصوراتهم للصراع منذ البداية. هذا الشكل الجديد من حرب المعلومات اختلف عن أي شيء رأيناه من قبل في الصراعات الماضية. كانت الدعاء غالباً ما تقودها الدولة وتوزع عبر القنوات الرسمية، مما جعل تحديدها أسهل إلى حد ما اليوم. ومع ذلك يمكن لأي شخص لديه هاتف ذكي أن يصبح مذيعاً، ويمكن لأي شخص لديه وصول إلى أدوات الذكاء الاصطناعي البسيطة أن يصبح مروجاً للدعاية. تلاشت الخطوط الفاصلة بين الحملات التي ترعاها الدولة والجهات الفاعلة المستقلة، وأولئك الذين يسعون ببساطة إلى الشهرة عبر الإنترنت تماماً. هذا للأمريكزية في المعلومات المضللة تجعلها أكثر انتشاراً، ويصعب مواجهتها الضباب الرقمية الذي ينزل أثناء الأزمة لميعاد دمجر النتيجة الثانوية للفوضى. إنه سلاح تم إنشاؤه عمداً لزرع الانقسام والتلاعب بالرأي العام وإخفاء حقيقة ما يحدث بالفعل على الأرض. بينما احتدم الصراع المادي تسارع الصراع الرقمي، مما أوجد حلقة تغذية راجعة من الخوف والمعلومات المضلة. كل صاروخ أطلق كان مصحوب بان ب1000 مقطع فيديو ملفق للبيان رسمي غرق مليون منشور مجهول. كانت قصة الحرب تكتب في الوقت الفعلي ليس من قبل صحفيين أو مؤرخين، بل من قبل جيش خفي من صانعي المحتوى والروبوتات والخوارزميات. أظهر هذا الهجوم الرقمي أنه في الحرب الحديثة التحكم في القصة لا يقل أهمية عن التحكم في الأرض. لقد انتقلت معركة القلوب والعقول إلى الإنترنت، وخطوطها الأمامية هي خلاصات وسائل التواصل الاجتماعية التي يتصفحها ملايين الأشخاص كل يوم، غالباً دون أن يدركوا أنهم أهداف في عملية نفسية معقدة. الجانب الأكثر إثارة للقلق في هذه الحرب الرقمية هو الاستخدام الواسع النطاق للذكاء الاصطناعي التوليدي لإنشاء محتوى شديد الواقعية، ولكنه كاذب تماماً، على عكس الصراعات الماضية حيث كانت اللقطات القديمة غالباً ما يعاد تدويرها. تتميز أزمة إسرائيل وإيران بالإنتاج الضخم للتلفيقات الجديدة تماماً التي تم إنشاؤها بواسطة الذكاء الاصطناعي. هذه ليست مقاطع فيديو مشوشة يسهل دحضها، إنها إبداعات متطورة مصممة لتبدو أصلية. على سبيل المثال، صورة انتشرت بشكل خاص وشوهدت أكثر من 27 مليون مرة، صورة عشرات الصواريخ وهي تتساقط على مدينة تل أبيب في عرض مذهل يكاد يكون سينمائياً للدمار. في الواقع لم يحدث مثل هذا القصف الهائل، لكن الصورة التي تم إنشاؤها بواسطة الكمبيوتر كانت مقنعة بما يكفي لخداع الملايين وتضخيم الذعر والغضب عبر المجتمع العالمي.
تمتد هذه الخدعة التي تعمل بالذكاء الاصطناعي إلى ما وراء الصور الثابتة لتشمل مقاطع فيديو مفصلة بشكل لا يصدق. أحد الأمثلة البارزة التي انتشرت على نطاق واسع على تيك توك وحصلت على أكثر من 21 مليون مشاهدة، أدعت أنها تظهر طائرة مقاتلة إسرائيلية من طراز F-35 تسقطها الدفاعات الجوية الإيرانية. سيكون فقدان مثل هذه الطائرة المتطورة ضربة عسكرية كبيرة وانتصاراً دعائياً هائلاً لإيران. ومع ذلك، عند الفحص الدقيق من قبل خبراء الطب الشرعي الرقمي، تبين أن الفيديو كان مقطعاً من لعبة محاكاة طيران واقعية للغاية تسمى محاكاة القتال الرقمي. على الرغم من أصوله كلعبة فيديو، تم تقديم اللقطات كأخبار حقيقية وصدقها الكثيرون. تكرر هذا التكتيك مع مقاطع فيديو مزيفة أخرى تدعي تدمير 15% من أسطول إسرائيل بأكمله من طائرات F-35، خسارة مذهلة لم تحدث بالفعل. إن تعقيد هذه التزييفات يمثل تحدياً عميقاً. يمكن للذكاء الاصطناعي الآن إنشاء صورة ومقاطع فيديو لهجمات ليلية وانفجارات ومعدات عسكرية يصعب دحضها بشكل لا يصدق. يمكنه محاكاة حركات الكاميرا المهتزة وظروف الإضاءة المنخفضة للصحافة المواطنة الأصيلة، مما يجعل المحتوى المزيف يبدو أكثر مصداقية. على الجانب الآخر من الصراع، شاركت الحسابات المؤيدة لإسرائيل أيضاً في نشر المعلومات المضللة، وإن كان ذلك غالباً باستخدام تكتيكات مختلفة. لقد قاموا بتعميم مقاطع فيديو قديمة لاحتجاجات داخل إيران، مؤطرين إياها بشكل خاطئ على أنها انتفاضات حالية ضد الحكومة رداً على الإجراءات العسكرية الأخيرة. من خلال تقديم المعارضة الماضية كواقع حالي، تهدف هذه الحسابات إلى خلق انطباع بأن النظام الإيراني ضعيف وشعبه على وشك الانحياز إلى إسرائيل. كل الجانبين يسلمان المعلومات لتشكيل السرد لصالحهم. يركز المحتوى المؤيد لإيران غالباً على المبالغة في النجاحات العسكرية وتصوير إسرائيل على أنها ضعيفة وعاجزة. تم تصميم هذه التزييفات لإظهار صورة القوة وردع المزيد من الإجراءات الإسرائيلية مع حشد الدعم في الداخل وبين الجماعات المتحالفة. على العكس من ذلك، تهدف المعلومات المضللة المؤيدة لإسرائيل إلى تقويض شرعية الحكومة الإيرانية وزرع الفتنة الداخلية. من خلال عرض الضعف الإيراني المزعوم والمعارضة الشعبية، تسعى هذه الحملات إلى بناء دعم دولي لموقف إسرائيل وإضعاف معنويات خصمهم. في هذه المبارزة الرقمية، تصبح الحقيقة أول وأكثر الضحايا تكراراً، تضيع في بحر من التلفيقات المحسوبة. وراء سيل المعلومات المضللة التي يولدها الذكاء الاصطناعي، توجد حسابات معينة تعمل كناشرين فائقين، تضخم المحتوى المزيف لجمهور ضخم. غالباً ما تستخدم هذه الحسابات أسماء تبدو رسمية، مثل الجيش الإيراني اليومي أو مراقب حرب إسرائيل، لإعطاء انطباع بالسلطة والمصداقية. إنهم بارعون في جذب الانتباه. وخلال ذروة الصراع، شهدت بعض هذه الحسابات انفجاراً في عدد متابعيها. على سبيل المثال، ضاعف أحد الحسابات البارزة المؤيدة لإيران عدد متابعيه من 700,000 إلى 1,400,000 في أقل من أسبوع، وذلك عن طريق نشر مقاطع فيديو وصور مثيرة، وغالباً ما تكون مزيفة، لانتصارات عسكرية إيرانية مزعومة. يوضح هذا النمو السريع استراتيجية واضحة: استغلال فوضى الحرب لبناء منصة قوية عبر الإنترنت. الدافع وراء هذه الحسابات الناشرة لا يكون سياسياً بحتاً دائماً، بل غالباً ما يكون مالياً. منصات التواصل الاجتماعي وخاصة إكس لديها برامج لتحقيق الدخل تكافئ الحسابات ذات التفاعل العالي. كلما زاد عدد المشاهدات والإعجابات والمشاركات التي يحصل عليها المنشور، زادت الأموال التي يمكن لمنشئه كسبها. يخلق هذا النظام حافزاً مشوهاً لنشر أكثر المحتوى إثاراً للصدمة والمشحون عاطفياً بغض النظر عن صحته. قد يكون مقطع فيديو تم إنشاؤه بواسطة الذكاء الاصطناعي لضربة صاروخية مزيفة كذبة،
ولكن إذا انتشر وحصل على ملايين المشاهدات، فإنه يكسب أيضاً منشئه مبلغاً كبيراً من المال. هذه الممارسة المعروفة باسم زراعة التفاعل تحول الصراع العالمي إلى فرصة عمل مربحة للأفراد المجهولين حول العالم. تتفاقم المشكلة بسبب الميزات التي كانت تهدف في السابق إلى الإشارة إلى الأصالة، مثل علامة التحقق الزرقاء. في الماضي كان هذا الرمز مخصصاً للشخصيات العامة والصحفيين والمنظمات الرسمية التي تم التحقق منها، مما يساعد المستخدمين على تحديد المصادر الموثوقة. الآن على منصات مثل إكس يمكن لأي شخص شراء علامة تحقق الزرقاء مقابل رسوم شهرياً صغيرة، ونتيجة لذلك يمكن لحسابات المعلومات المضللة بسهولة شراء شعار المصداقية، مما يجعل محتواها المزيف يبدو أكثر شرعية للمستخدمين غير المتوقعين. يرى الأشخاص الذين يتصفحون خلاصاتهم حساباً باسم يبدو احترافياً وعلامة زرقاء، ويميلون بطبيعة الحال إلى الاعتقاد بأن المعلومات التي يشاركها موثوقة وصحيحة، بينما غالباً ما يكون العكس تماماً. هذا النظام البيئي للمعلومات المضللة يضم مزيجاً من الفاعلين، بعضهم على الأرجح عملاء ترعاهم الدولة يشاركون في حملات تأثير متطورة، وآخرون نشطاء سياسيون يؤمنون حقاً بقضيتهم ويرون في المعلومات المضللة أداة مشروعة في الكفاح ضد أعدائهم. وعدد كبير منهم ببساطة انتهازيون ليس لديهم ولاء لأي من طرفي الصراع. يقفز هؤلاء مزارعو التفاعل على أي موضوع شائع، من الحروب إلى الكوارث الطبيعية، وينتجون محتوى مزيفاً لمجرد النقرات والمال. إنهم يستغلون المأساة الإنسانية والقلق العالمي لتحقيق مكاسب شخصية، مما يزيد من تعكير الأجواء ويجعل من الصعب على أي شخص العثور على معلومات موثوقة عندما تكون هناك حاجة ماسة إليها. في هذه البيئة المعلوماتية الجديدة والخطيرة، قد تزيد الأدوات التي اعتمدنا عليها في السابق للوضوح من الارتباك. بعض المستخدمين في محاولة للتحقق من مقاطع الفيديو المشبوهة لجأوا إلى روبوتات الدردشة المدعومة بالذكاء الاصطناعي مثل جروك من إكس للحصول على إجابات سريعة. ومع ذلك فإن هذه الأدوات الذكية ليست معصومة من الخطأ. في عدة حالات موثقة قام جروك بالتحقق بشكل خاطئ من مقاطع فيديو تم إنشاؤها بواسطة الذكاء الاصطناعي على أنها أصلية، حتى عندما كانت هناك علامات واضحة مثل الأجسام المشوهة أو الفيزياء غير الواقعية داخل اللقطات. هذا يسلط الضوء على مفارقة خطيرة. نفس التكنولوجيا المستخدمة لإنشاء المعلومات المضللة يتم تقديمها الآن كأداة لدحضها، لكن بما يكفي بعد لهذه المهمة الحاسمة. الثقة في الذكاء الاصطناعي للتحقق من حقائق ذكاء اصطناعي آخر هو اقتراح محفوف بالمخاطر في المشهد الحالي. تقع مسؤولية كبح هذا السيل من الأكاذيب أيضاً على عاتق منصات التواصل الاجتماعي نفسها. فبينما تدعي شركات مثل تيك توك وميتا أن لديها سياسات ضد المحتوى المضلل والضار، فإن تطبيقها غالباً ما يكون بطيئاً وغير متسق. قد يحصد مقطع فيديو مزيف ملايين المشاهدات ويشكل الرأي العام قبل وقت طويل من مراجعته وإزالته. إن الحجم الهائل للمحتوى الذي يتم تحميله كل ثانية يجعل الإشراف اليدوي مستحيلاً، وتكافح الأنظمة الآلية لمواكبة التطور المتزايد للتزييفات التي يولدها الذكاء الاصطناعي. نماذج أعمال المنصات التي تعطي الأولوية للتفاعل فوق كل شيء آخر تخلق أيضاً تضارباً أساسياً في المصالح، حيث أن المحتوى الأكثر انتشاراً وغالباً الأكثر فظاعة هو أيضاً الأكثر ربحية. في النهاية، أقوى دفاع ضد المعلومات المضللة يقع على عاتق كل واحد منا. كمستهلكين للمعلومات يجب أن ننمي شعوراً صحياً بالشك ونطور عادات جديدة للتنقل في العالم الرقمي. لم يعد من الآمن تصديق كل ما نراه، حتى لو جاء من حساب يحمل علامة زرقاء أو شاركه صديق. قبل مشاركة صورة أو مقطع فيديو صادم، يجب أن نتوقف ونسأل أسئلة حاسمة.
من أنشأ هذا المحتوى؟ ما هو دافعه؟ هل تظهر اللقطات أي علامات على أنها مزيفة، مثل الحركات غير الطبيعية أو النسب الغريبة، أو عدم وجود تفاصيل قابلة للتحقق؟ بضع لحظات من التفكير النقدي يمكن أن توقف انتشار الكذبة. أهم خطوة يمكننا اتخاذها هي التحقق دائما من المصدر. بدلاً من الاعتماد على حسابات وسائل التواصل الاجتماعي المجهولة للحصول على أخبار حول صراع عالمي، يجب أن نلجأ إلى المؤسسات الصحفية الموثوقة والمعترف بها، التي لديها معايير مهنية وسجل حافل بالدقة. توظف هذه المنظمات مراسلين على الأرض ومدققي حقائق وخبراء رقميين يعملون على التحقق من المعلومات قبل نشرها. في عصر يمكن فيه تزييف الواقع نفسه ببضع نقرات، فإن يقظتنا الشخصية هي خط الدفاع الأخير. يعتمد مستقبل الخطاب العام المستنير على قدرتنا الجماعية على التساؤل والتحقق والمطالبة بالحقيقة. شكرا لمشاهدتكم. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الضغط على زر إعجاب، وأرجو التفضل بأي طلب في مكان التعليقات، وأعطنا رأيك حتى نتحسن للأفضل، وفعل الجرس ليصلك إشعار بكل فيديو جديد. يشرفني انضمامكم لأسرة تعلم الحلول بتقنية، وذلك بالضغط على زر الاشتراك، فمعظم المشاهدين في قناتي هم غير مشتركين.